طيب يا أخي الحبيب، بعضنا شيب رأسه من التفكير في الدين، وما فكر في خلاص من الدين بالانكسار أمام الله. أنا في مطار جدة جايكم هنا، اتصل علي رقم فرددت عليه، والله لا أعرفه. قال يا شيخ أنا مهموم مريض وعندي وسواس ومسحور ومديون ومفصول، ايش رايكم في هالمصائب كلها تجمعت في بدن واحد؟ فلزمت أستغفر الله ولزمت الفاتحة، ولساني لا يفتر عن قولي لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. والله شفيت وقضي ديني والآن في وظيفة. والله يا شيخ ما زدت عن قول لا حول ولا قوة إلا بالله، سمعت شرحها تدبرتها. بعضهم يقول لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة، بس لكنه لا يعرف معناها. ما الحول بيد من؟ نرجع إلى من بيده مفاتيح الفرج، من الذي إذا طرق بابه فتح، من السميع، من البصير، من الملك، من الغني، هو الله. انكسر ببابه، لا يبقى عندك من همك إلا ويتفرج. فرقنا الدنيا كلنا فينا عندنا هم، وكلنا علينا دين، وكلنا في بيته مصيبة، وكلنا عنده مريض. والله إن الأبواب لموصدة في كل مكان، ما أصدت الأبواب إلا فيه مكروبين، فيه مرضى، فيه مهمومين، فيه معيونين، فيه مديونين، فيه ولا لا يا أخوان؟ حتى الغني ولو أغلق بابه ويملك 1000 مليون تلقاه مكتئب، يرقى بالرقية ويأكل أقراص الاكتئاب، ومهموم وخايف من بكرة، وخايف على ثروته من الرحيل، وخايف إذا رحلت لا تعود. كل الناس يريدون الطمأنينة.